بنات، كيفكم؟ بتمنى تكونوا بألف خير. so اليوم رجعت بفيديو جديد. فيديو اليوم رح يكون عن وصفة طبيعية للشعر. يعني هاي الوصفة بتعتبر مثل الكيراتين. هاي الوصفة بترتب الشعر من الجذور حتى الأطراف. يعني إذا كان شعرك جاف أو إذا كان شعرك يعني ما بيطول، عيد له حيويته، كمان راح تعطيه تغذية شاملة للشعر. so بهاي الوصفة رح نحتاج موز، زيت زيتون، افوكادو، وكمان رح نحتاج مايونيز. بهاي المناسبة بنات بدي احكي لكم عن هيدا الزيت اللي هو اسمه من Magic Oil من عند جيجي بيوتي. صراحة بنات هيدا الزيت خيال لتسوير الشعر، هو من جيجي بيوتي، يعني فيه مجموعة من زيوت طبيعية مثل ما عم بتشوفوا. زيت معالج يحتوي على مجموعة مختارة من أجود الأعشاب المحفزة لنمو الشعر وتقويته والحد من تساقطه ابتداء من الأسابيع الأولى. راح أترك لكم انستغرام تبع جيجي بيوتي بصندوق الوصف. so بنات بعد ما خلطت الخليط بالمولينكس مثل ما عم بتشوفوا طلع شكله مثل الكريمة، قوامه يعني مثل الكريمة. so احسن شي لازم تعملوه بمولينكس يعني الطحانة، لانه اذا عملته بس بالفرشاية راح يصير قوامه مثل العجين مو مثل الكريم، وهالشي يعني فعلا راح يتعبكم لما تحطوه على الشعر، وكمان راح ينشف يجف على الشعر يعني ما راح يزول. so احسن شي انكم تعملوه يعني مثل الكريمة.